شلون ماكو احراج؟ قابل الملا مال خلفوني حتى خسسك بلاش. وين ايش راح اسوي يا وين؟ اقعد على صفحة واتفرج. وداعت هذا. هيا باخ. بعتك انت. هيا باخ شو بتقعد على صفحة. اشتغلت على. لكن نسيت شهاب. شوف يا ابو. نسيت هذيك المرة من سويت لي دقه كبرها. لك دقه كبرها ما تقول لي سويت. نسيت من قعدت وحده من الزميلات يمك وجت تكسر رقبتي. وانا ايش مدريني هاي هيك راح تسوي؟ شفتها ساعتين تهز وما تلحق. انا يوم قلت تقعد لها يمي فد 10 دقائق ترتاح وتقوم، ايش عندي وياها؟ بسرعة تشكون مع الاسف. شافت هز، شافت هز، وانت انكسر قلبك عليه مو استاذ؟ ما طول هالشكل، ليش ما نسيت بمكانها يابا؟ استاذ علو هالايام صاير توقف قبالي. انت معلق، انت معلق. استاذ علو هالمرة ما تخش الا وبجيبك فلوس. سهلة علو، انا اعلمك انت وياك. ثانيا دير بالك تقعد وحده من الزميلات يمك. يا ولي هي ما لا كل شيء ما تقبض من عندي، زميلاتي واعرفهم كل زين. ولعلمك يطرحن ازوانات ازوان.